السلام عليكم. السادة أعضاء الجروب المحترمين، الفيديو ده هوضح لكم إزاي إنك تختار عربية من دولة الإمارات من موقع دوبزل. كنا قبل كده عملنا فيديو عن موقع السوق المفتوح بالنسبة للإمارات. هنتكلم في الفيديو ده عن موقع دوبزل بحيث الناس اللي إمكانياتها ما تساعدش إنها تجيب عربيات من كوريا ممكن يجيب العربية بتاعته من الإمارات، باعتبار إن الشحن هناك بيكون أقل شوية في الأسعار. قيمة الشحن تقريبا من حوالي 2500 درهم إماراتي تقريبا. يعني فلما نحسبها القيمة بالجنيه بتكون التكلفة أقل شوية بالنسبة للعربية. ده طبعا اللي يحب إن شاء الله هنوفرها بإذن الله، هتكون متوفرة. إن اللي يجيب عربيته من الإمارات تبقى سهل. المهم أهم شيء عندي إن بنوضح دايما إن أنت تختار عربيتك من الأول بنفسك. طيب ازاي اتعامل مع الموقع ده؟ لان فيه بعض الاخوه امبارح اتواصلوا معايا قالوا ان الموقع مش عارفين يعني يوصلوا للسياره اللي هو عايزها ومش عارف يبحث عليها. هوضح في الفيديو ده ازاي ان انت تبحث عن سياره مبدئيا من خلال موقع جوجل عادي جدا، ويب سايت عادي جدا، اي متصفح انترنت سواء جوجل كروم او موتزاريلا او اي برنامج. هتكتب بس في البحث هنا دوبزل الامارات زي ما انا كاتب هنا كده. بمجرد انك كتبت دوبزل الامارات هتلاقي الموقع ظهر قدامك. سيارات مستعمله للبيع في كل المدن الامارات. اضغط على الموقع. طبعا فتحة الموقع اول مره. زي ما حضرتك شايف كده هتلاقي عربيات كتيره ظاهره، وهتلاقي اسعار كده ما شاء الله. دي لكزس 597 درهم، 560 درهم، عربيات ما شاء الله، يعني حاجات يعني مش دي المطلوب. احنا عايزين بقى اللي هي اللي في النطاق بتاعنا. يعني انا امبارح عملت تجربه مثلا بالنسبه للعربيات اللي ممكن نلاقي سعرها قليل. انا خدت مثال اللانسر، متسوبيشي لانسر، باعتبار ان دي من العربيات اللي في السوق المصري لها اسم، يعني لو حد نزلها. وفي نفس الوقت اللي قطع غيارها متوفره والعربيه كويسه، وممكن تلاقي اسعارها في الامارات الى حد ما ارخص كتير بالنسبه للمقارنه مثلا بالكوري، بالافانتا موديل 2006 او 2008 على هذا المثال. لو احنا مثلا هنا اول حاجه هنا بتختار المدينه اللي انت هتكون فيها العربيه. في الغالب لو انت بتدور على العربيه مش بتحدد مدينه، يعني ما تحددش مدينه، لا خلي المدن كلها انها تجيب كل الموجود. النوع هنا بقى بحدد النوع العربيه. هحدد نوع العربيه مثلا هختار اللي هي متسوبيشي. طبعا انزل بقى تحت دور على ماركه اللي هي المتسوبيشي اللي هي منها الايه، اللانسر. ده مثال طبعا احنا شغالين عليه. بنزل اتنين لحد ما الاقي كلمة ميتسوبيشي. في الغالب الميم هتكون في الاخر، يعني ان هو تقريبا مترتب ابجدي. طبعا في كل الماركات، اللي عايز يبحث عن ماركات تانية ويطلع برضه على الاسعار هناك يفضل ان انت خد فكرة على الاسعار هناك وخد فكرة على الاسعار في كوريا وقارن وشوف اللي يناسبك. الميتسوبيشي اهي لقيتها تمام. بدأ يطلع لي ميتسوبيشي ولكن ماركات غير يعني موديلات، حاجات طبعا 124500 درهم، لا طبعا مش ده المطلوب. الموديل مثلا هتختار موديل السيارة، انت عايز موديل لانسر اللي هو اسم الموديل بتاعها. طبعا كل موديلات المتسوبيشي موجودة هنا اهي. لو بحثت تويوتا هتبقى نفس الكلام. دي انا برجح دايما التويوتات بالنسبة للتويوتا بانواعها، وبالنسبة للمتسوبيشي وبالنسبة للكلام ده، دي ما تجيش من كوريا، مش هتبقى متوفرة اكتر. فانا بشوف دايما الحاجة اللي انا يعني في حاجات من الامارات وفي حاجات ممكن تيجي من كوريا، وكل واحد يختار اللي يناسبه. ادي اللانسر. بدأ يجيب لي بقى العربيات اللانسر اهي. في حاجات موديلات عالية وفي حاجات موديلات منخفض قليلة. أنا تقييم مثلا أدخل فئة السيارة. طبعا دي الفئات اللي هي موجودة، مش هبحث أنا على حاجة هنا. السعر بقى أنا عايز مثلا سعر العربية ما يزيدش مثلا عن 10000 درهم. يعني احنا عملنا سيارة تمنها الموقع 8000 درهم. ال 8000 درهم دي على ما توصل مصر هتكلف تقريبا حوالي 200,000 جنيه. ما حسبناها كاملة، يعني بعد عمولة التاجر، بعد شحنها، بعد ما تتفحص في الإمارات، بعد ما كل الإجراءات بتاعتها تتم وتوصل لحد مصر بجماركها، هتخش في 200,000 جنيه. أعتقد إن 200,000 جنيه في الوقت الحالي يعني تقريبا 4000 دولار.
يعني عشان برضو امكانيات الناس وكده، وممكن نلاقي امكانيات اقل. انا هبحث مثلا من اول، هخلي النطاق السعري بتاعي من اول 5000 لحد مثلا 10000 درهم. هبحث طبعا مديني نتيجة واحدة، إن فيه عربية واحدة، لا مش 1000، دي كتبت 1000، 10000 درهم. طبعا اداني إيه؟ إن نتيجتين اتنين. اداني العربيتين الاتنين دول، هم دول اللي في نطاق السعر من 5000 ل 10000 درهم. الموقع ده مش هتفتح مرة وتقفله، يعني هو عايز متابعة كل يوم، ان حضرتك تتابع العربيات الموجوده اللي بتنزل جديد. لو انت بقى لك المزاج انك تشتري من الامارات، تابع الموقع لفتره، لما تلاقي عربيه مناسبه لك بنبدا نشوف اللي التاجر يجيبها. هنا برضو ممكن اغير سنه الصنع، يعني ممكن تخلي سنه الصنع من كذا لكذا. هنا بقى المواصفات، العداد بتاعها من كام لكام لو انت عايز تغير المواصفات بتاعتها، مواصفات خارجيه، مواصفات امريكيه الى اخره. دي كل المواصفات اللي ممكن تلاقيها. نوع البائع، نوع الجسم، سيدان، دفع رباعي، كوبيه الى اخره. دي اختيارات كلها حضرتك بتختار منها. المقاعد، عدد المقاعد. ما اعتقدش الوقود برضه حاول تخليه بنزين، يعني حاول تخليك دايما في البنزين، بلاش السولار. تمام. ملك اول ولا تحت الضمان الى اخره. طبعا دي حاجات خاصه بيهم هناك. الالوان، اللون الداخلي، اللون الخارجي واللون الداخلي، القوة بتاعتها كام حصان. تمام. القدرة، اللي هي طبعا احنا بندور دايما على مش اقل من 1600 سي سي. الابواب، كل الاوبشن بتاع العربية موجود هنا اهو. لو انت عايز تختار اي حاجة تقدر تختارهم من هنا، بحيث لو انت عايز توضح يعني تعمل فلتر للبحث بتاعك. ادي السعر اهو مثلا. دي العربية اللي احنا خدناها بالمناسبة كنموذج. أنا برؤيتي لقيتها لحد ما بالنسبة للمعروض كان نطاق 8000 درهم. ممكن ناس تقدر إنها تجيب حاجة زي دي، باعتبار إن سعرها رخيص شوية. خلينا كده. أدي مثلا العربية دي صورها هي. طبعا هنا مش زي إنكار بقى بتلاقي فحص مع العربية والكلام ده. لا، الفحص لازم بيتم مع مركز معتمد. مركز هناك في الامارات، في مراكز بتبقى اللي هي معتمده في المرور، بيبقى حوالي 500 درهم تقريبا فحص العربيه. في مراكز تانية بتبقى الفحص بتاعها بس غير معتمد، بتبدا من 350 درهم. فلو اللي هيفحص يفضل فحص في المرور هناك، لان الفحص بيطلع كل العربيه، كل اللي في العربيه، لو في اي مشاكل بيطلع. دي صور العربيه بالكامل اهي. اعتقد مناسبه انها اوتوماتيك. طبعا مش باين لي العداد قوي هنا، هحاول اشوفه. العربية لحد ما ممكن بالمقارنة بالأسعار الحالية ممكن تناسب ناس. أنا مش بقول دي طبعا، دي كان مثال يعني اللي يحب. نوع الجسم، طبعا كل تفاصيل العربية موجودة هنا هي. الفئة جي ال اس، سنة الصنع بتاعتها دي 2006، متسوبيشي لانسر 2006. طبعا سنة الصنع 2006. الكيلومترات، طبعا الخليج غير الكوريا. العربية عاملة 290 ألف كيلو. مبدئيا هي بالنسبة للإمارات أو السعودية، كلمة 200,000 كيلو أو 300,000 كيلو عادي يعني. الطرق طبعا ما شاء الله ومساعدة العربية، فالعربيات بتجري هناك ما شاء الله. مواصفات خارجية، نوع الجسم، نوع وقود بنزين، المالك، دي كل مواصفات العربية. نقل الحركة أوتوماتيك، سعة المحرك من 1000 ل 1500 سي سي، فيها التكييف، الكلام ده. طبعا هو كل اللي كاتبه ده هو البايع اللي بيبقى كاتبه، مش زي إنكار الموقع بيفحص العربية. البائع اللي بيبقى كاتبه. لا، ده دور بقى اللي هو هناك في الامارات. المفروض العربيه دي تروح مركز فحص، ان هو يفحص العربيه تماما، يعني يجيب لي تقرير فحص بيها بيظهر فيه كل حاجه لحد الكاوتش بيبان، واذا كان فيها رش، اذا كان فيها الكلام ده، كل ده المفروض مع الفحص بيبان. يعني دي فكره بس ازاي انك تختار عربيه من الموقع اللي هو دوبزل بالنسبه للامارات. احنا كنا قبل كده عملنا السوق المفتوح. دور في السوق المفتوح ودور في دوبزل واختار العربيه اللي تناسبك، وبناء عليها هنبعت اللينك للتاجر، والتاجر يبدا يشتغل ان شاء الله. ان شاء الله معانا حد موجود في الجروب باذن الله يقدر يوفر لنا ده، وباذن الله هيكون في واحد واثنين وهنا اكتر من واحد في المجال ده يقدر يوفر لنا العربيات دي بسعر كويس، وان احنا
نوصل العربيات للناس بأقل سعر وأعلى جودة. مهم عندي أهم شيء أنت بتختار، وقرر الكلام ده دايما، أنت بتختار العربية دي هتستناها معاك ل5 سنين. يعني لو لقيت الفروق بين الإمارات وبين كوريا قليلة، لا، أنا رأيي خليك في الكوري واختار عربية تكون حالتها كويسة جدا. كل ما تحاول تعلى في الموديل يكون أفضل لك، لأن أنت هتبيعها بعد 5 سنين، ما يبقاش موديلها قديم. كل ما يكون حالة العربية كويسة برضه تيجي تبيع أو تريحك حتى الفترة اللي هي موجودة معاك فيها ال5 سنين بتوعك، ولما تيجي تبيع برضه ما تبقاش متعبة بالنسبة لك. أتمنى للجميع التوفيق، وأي استفسارات أنا معاكم إن شاء الله. شكرا جزيلا، سلام عليكم.